إنها حرب خاسرة تماما، قالها الرئيس الأمريكي أيزنهاور لرئيس جهاز الاستخبارات الأمريكي وهو يشعر بحنق بالغ. إن الألمان بالفعل متفقون للغاية، لقد تم كشفهم عبر خدعة القطار الشهيرة حين أوهمناهم بأنه يحمل سلاحا بالغ الخطورة، فأرسلوا أطباقهم الطائرة لتدميره. لقد وقعوا في الفخ، والأدميرال ريتشارد بيرد أعلن عن اكتشافه لمدينة قوس قزح بالفعل. ومن الواضح أننا لسنا وحدنا على هذا الكوكب، إن كل الأخبار مخيفة بشكل مستفز، وذلك الجنس الرمادي الغريب متقدم للغاية، أسلحته بالغة التطور، والأكثر مدعاة للقلق هو أنهم اختاروا المجنون هتلر ليقود غزوهم لعالمنا الفوق أرضي. قال له مدير المخابرات: ماذا تقترح يا سيدي؟ قال أيزنهاور: إن كل هذه التكنولوجيا والقوة هي من حق أمريكا وحدها دون غيرها، وسنبدأ بصبر أغوار ذلك العالم وتتبع كل المعلومات التي توصل إليها الألمان، وتحت رعايتك سنبدأ عملية القرن، المشروع الأحمر، وسأشرح لك كل شيء، فاصغي إلي جيدا. وعلى مسامع مدير CIA بدأ أيزنهاور يملي خطته الرهيبة لاكتشاف عالم جوف الأرض وصبر أغواره. وكانت خطة رهيبة بحق. فما هي حقيقة المشروع الأحمر الرهيب الذي رفع الولايات المتحدة الأمريكية إلى القمة وقتها؟ تابعوا معنا هذه الحلقة حتى النهاية. ولكن قبل أن نبدأ عزيزي المشاهد، ضع إعجابك بالفيديو، فذلك يساعدنا كثيرا. شكرا جزيلا لك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هزيمة هتلر وقواته النازية، والتي حاولت غزو العالم في خطة تصور العالم أنها حمقاء للغاية، فكيف يمكن لأي شخص أن يغزو العالم وحده؟ اكتشفت الحقيقة بالفعل عبر واقعة القطار الشهيرة، والتي روج لها الإعلاميون والمخابرات الأمريكية أنه قطار يحوي سلاحا بالغ الخطورة قادر على قلب موازين الحرب تماما. وقد تم تزويد هذا القطار بكشافات قوية ووسائل تصوير بالغة القوة تم تسليطها بالسماء. تتتبع القطار أطباق طائرة تحمل شعارا نازيا، وفجرته بقذائف بالغة القوة، وهو ما كان بمثابة الصدمة الكبرى مما توصلت إليه ألمانيا النازية من تكنولوجيا بمساعدة سكان جوف الأرض. وكان ذلك في عام 1943، وحتى نهاية الحرب عام 1945. فهتلر كان مختارا من قبل سكان جوف الأرض ومدعما بكل تكنولوجياتهم المتطورة في حربه للسيطرة على العالم أجمع. وعند فشله وهروبه إلى قاعدته في جوف الأرض، تكشفت المعلومات بشكل مذهل، فقد تم العثور على مدينة كاملة تحت سطح الأرض في القارة الجنوبية تدعى قوس قزح، وهي مدينة هائلة وتبلغ مساحتها 600 كيلومتر، وتحوي الملايين من المخلوقات الجوف أرضية. وكانت حربا ضروسا بين قوات التحالف الأمريكية بقيادة الأدميرال ريتشارد بيرد وجيمس فورستايل منذ عام 1949 إلى عام 1954، أي أكثر من 5 سنوات كاملة فشلت فيها قوات التحالف فشلا
ذريعا، وخسرت خسائر فادحة فاقت الوصف، ولكنهم على الأقل جمعوا معلومات بالغة الأهمية، وكانت كل تلك المعلومات بالإضافة للوثائق النازية التي تم التحفظ عليها وما حوته من معلومات بالغة الأهمية وشهادات العلماء الألمان المختطفين، كانت كلها تصب في حقيقة واحدة أكيدة، وهي أننا لسنا وحدنا على هذا الكوكب، وأن هنالك عالم كامل مؤلف من مدن هائلة أسفلنا تحوي مخلوقات عاقلة غير بشرية. وهنا كانت الأهمية الكبرى لصبر أغوار ذلك العالم دون الاحتكاك به، بعدما تأكدت السلطات الأمريكية من قوة أسلحة ذلك العالم وأنهم متطورين للغاية، فهم متفوقين علميا وتكنولوجيا، ولم تكن الخرائط النازية لذلك العالم كافية، بل وجب استكشاف ذلك العالم بشكل عملي. وانهمر سيل من المعلومات بشكل ليس له مثيل، وكان أعظمها هو اكتشاف شبكة أنفاق كاملة تحت سطح الأرض تشمل العالم كله، من أستراليا إلى الأرجنتين وبيرو، ومن اليابان إلى كندا. وقد اكتشفت أكثر من 35 مدينة أسفل ولايات كاليفورنيا وحدها، وكانت شبكة الأنفاق تؤدي إليها بشكل معقد للغاية لا يمكن اكتشافه بالصدفة، وإنما بخرائط معقدة ومدروسة بعناية بالغة. وفي ولاية نيفادا في منطقة منجم زهرة مايو، حيث تم اكتشاف نفق ضخم وطويل لا نهاية له ومنظم للغاية، وهو ما أكد للبعثة أنه قد تم صنعه بالتكنولوجيا وليس طبيعيا، وخاصة أنه كان محفورا بشكل علمي بحت. وفي جبال بانامانت في وادي الموت بالولايات المتحدة الأمريكية، وهو واد يقع معظمه في الجزء الشرقي من أوساط ولايات كاليفورنيا بالولايات المتحدة الأمريكية، ويمتد جزء منه إلى داخل ولاية نيفادا. وقد تم اكتشاف سلسلة أنفاق جوف أرضية كاملة تؤدي إلى عالم جوف الأرض، وهي أيضا متشعبة للغاية ومعقدة. وفي دنفر عاصمة ولاية كولورادو تم العثور على مدن كاملة جوف أرضية، وتبلغ مساحتها حوالي 88 كيلومتر، وقد أشارت إليها الوثائق النازية التي تم العثور عليها بعد سقوط برلين، وكانت بين سكانها والألمان وثيقة للغاية. ولكن أكبر تلك المدن وجدت في مصر، حيث اكتشفت بعثة المشروع الأحمر السرية أنه يوجد في مصر عالم تحت سطح الأرض هائل المساحة، وهو يمتد من مقبرة الإسكندرية إلى وادي الملوك في طيبة. وهذا ليس كل شيء، فقد تم اكتشاف باب معدني حسب ما تم تسريبه أسفل الهرم الأكبر، وكان صدمة كبرى للبعثة، حيث أنه كان متطورا للغاية ولا يفتح إلا بأكواد سرية تم اكتشافها في برديات فرعونية. وقد نجحت البعثة بالفعل في فتح ذلك الباب الذي يؤدي إلى شبكة أنفاق معقدة تؤدي إلى مدن جوف أرضية هائلة ومتطورة للغاية. وقد تم اكتشاف آلاف الوسائل التخزينية المتطورة بتكنولوجيا فاقت علومنا. وقد نجح العلماء الأمريكيين والألمان المختطفين في صبر أغوارها، وكانت سيلا منهمرا من العلوم الكونية والأرضية لا يتسع المجال لذكرها. وقد تم نقل كل تلك المعلومات مع الوسائل التخزينية العجيبة ونسخها من كل تلك الأقراص في قاعدة كيرتلاند الجوية في ولاية نيو مكسيكو الأمريكية. وقد اكتشفت أيضا أنفاق بالغة التعقيد بالقرب من هرم زوسر بسقارة. وفي معبد السيرابيوم تم اكتشاف أنفاق تؤدي إلى عالم جوف الأرض،
وهو ما يثبت أن قدماء المصريين كانوا يعلمون جيدا عن العالم الجوف أرضي وتعاملوا معه، وكانت بينهم علاقات ومعاهدات. وفي معبد أدفو تم اكتشاف ستار في حائط المعبد له نفس الارتفاع تقريبا وعرضه 8 أقدام، وقد أكدت أجهزة البعثة أن هذا الكتف يغطي على نفق يؤدي إلى عالم جوف أرضي. وفي الجيزة وهضبتها أيضا عثروا على شبكة أنفاق معقدة للغاية تؤدي إلى عالم جوف الأرض، وقد أسمته البعثة بسر الجيزة. وقد اكتشفوا أن هذه المدينة لها علاقة بأنفاق دولسي الشهيرة في صحراء ولاية نيفادا الأمريكية، والمدينة الجوف الأرضية التي بجوارها، والذي تحدثنا عنه في حلقة سابقة. وأيضا مدينة جوف أرضية جوار قواعد بين جامب الأسترالية، والكثير غيرها. ولكن السر الأعظم على الإطلاق هو شبكة أنفاق ضخمة تحت سطح كوكب الأرض، وتؤدي إلى كل مكان على سطح الأرض، وبالتحديد إلى كل المناطق المأهولة بالسكان. فقد تم اكتشاف عدد هائل من الهياكل البشرية لمختطفين، أكثرهم من الإناث. اكتشف فيما بعد أنها قد استخدمت لعملية الإخصاب والاستنساخ لجنس الرماديين. بعدها تم الاتصال بعالم جوف الأرض وقيام أول اتفاقية بالتاريخ الحديث بين الولايات المتحدة الأمريكية وسكان جوف الأرض، وهي معاهدة غريادا 1954 تمت الإشارة إليها في حلقة سابقة. وكان مجمل ما تم اكتشافه بمعرفة بعثة المشروع الأحمر حوالي 150 مدينة تحت سطح الأرض، منهم 51 مدينة تحت قارة أمريكا الشمالية فقط، والباقي حول العالم. وقد تم مراقبة هذه المدن ورؤية خروج الأطباق الطائرة منها ليلا، وخاصة نهاية الأنفاق المحاطة بالجبال، وهي المناطق الصحراوية، حيث شوهدت تلك الأطباق الطائرة نهارا، وكانت تدخل وتخرج من فتحات الأنفاق آلاف المرات يوميا، وهو ما يثبت بأنهم يجوبون عالمنا خفية طوال الوقت. والواقع أن كل من تكلم عن هذه الحقائق قد اختفى أو توفي في ظروف غامضة، وهناك الكثير ممن فضحوا كل تلك الأسرار، منهم على سبيل المثال الدكتورة مايا صبحي المختصة في علوم الماسونية ومخططاتها. ولم يكن المشروع الأحمر هو الوحيد من نوعه، فقد كان هنالك مشروع آخر يسمى المشروع الأزرق، سنتكلم عنه في حلقة أخرى بإذن الله تعالى. جميع الحقوق محفوظة لقناة ملفات مجهولة. عزيزي متابع ملفات مجهولة، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات. أيضا لا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة، إلى اللقاء.